السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في هذا البث المباشر والقراءة المتواصلة لكتاب لا سوسيولوجي دو دوركهيم للكاتب فيليب ستينر. إذن هذا هو الجزء الرابع من الترجمة المباشرة لهذا الكتاب. في هذا الجزء سنتناول الفصل الثالث الذي يخص لا ميثود سوسيولوجيك، الذي يخص المنهج السوسيولوجي لإيميل دوركهيم. إذن على بركة الله نبدأ في قراءة أو في شرح هذا الجزء الخاص بلا ميثود سوسيولوجيك. إذن au moment où Durkheim rédige les règles de la méthode sociologique, peu d'auteurs ont pris la peine de coucher sur le papier leur conception sur l'objet et la méthode en sociologie. إذن في الوقت الذي كان إيميل دوركهيم يدون كتابه les règles de la méthode sociologique، بمعنى أنه كان يتحدث عن قواعد المنهج السوسيولوجي، قلة من السوسيولوجيين آنذاك كانوا يهتمون طبعا بتدوين تصوراتهم حول يعني موضوع السوسيولوجيا وكذلك المنهج السوسيولوجي. فهيربرت سبنسر في مقدمته في كتابه مقدمة إلى العلوم الاجتماعية، وفريدريك لوبلاي في كتابه لا ميثود سوسيال منهج السوسيولوجي aborde il est vrai certains aspects. نعم، يعني قاموا بتناول بعض المسائل المتعلقة بالمنهج السوسيولوجي، ولكن لم يفعلوا الأمر كما فعله إيميل دوركهيم. فسبنسر مثلا traite plutôt des conditions sociales, de possibilités de la science sociale, tout en abordant le délicat problème de la position du sociologue face à son objet et la difficulté de se défaire de divers préjugés pour observer scientifiquement. فسبنسر كان يتحدث عن الظروف الاجتماعية الظروف الاجتماعية التي طبعا تطرح إمكانية علوم اجتماعية، ويتحدث عن مشكل طبعا وضع السوسيولوجي لعالم الاجتماع أمام موضوع الدراسة والصعوبات التي يجدها هذا العالم لكي ينفصل عن الأحكام المسبقة ولكي يستطيع أن يلاحظ طبعا الموضوع بشكل علمي. Le play ne fait que l'exégèse de sa méthode, la monographie de famille fondée sur l'élaboration du budget en tant qu'elle offre les moyens de reformer la société. فكذلك فبالنسبة يعني لو بلاي فريدريك لو بلاي هو فسر فقط منهجيته الخاصة بمونوغرافية العائلة لأنها تعطي له يعني وسيلة أو لأنها تسمح بأوفر دي مويان، يعني تسمح أو تعطي وسائل يعني إصلاح المجتمع أو تغيير المجتمع. أوغست كونت لو فونداتور المؤسس الوضعانية هو أيضا تحدث عن هذا الأمر، مسألة المنهج السوسيولوجي، في كتابه دروس في الفلسفة الوضعية سنة 1839. جون ستيوارت ميل بون كونيسور دو لوفر دو كونت، وجون ستيوارت ميل الذي كان يعرف يعني أعمال كونت طبعا رجع أو تناول هذه الإشكالية، إشكالية المنهج، في الجزء الأخير من كتابه لا لوجيك. إذن دوركهيم délaisse ostensiblement les réflexions de Spencer, de Leplay et de Leplay pour présenter implicitement, parfois explicitement, le plus souvent sa contribution par rapport à celle de Kant et de Mill. إذن إيميل دوركهيم سوف يتخلى بشكل واضح عن طبعا الأفكار سبنسر ولوبلاي لكي يقدم بطريقة ضمنية وأحيانا مصرح بها. طبعا سيقدم مساهمته بالنظر إلى مساهمة أوغست كونت وستيوارت ميل.
les enjeux des réflexions sur la méthode sociologique. الرهانات أو الرهان أو الرهانات حول أو رهانات التفكير حول المنهج السوسيولوجي. فأول شيء بالنسبة لإيميل دوركهيم كان يسعى إلى أنه يتخلى عن ما يسمى بالفلسفة التاريخ، يتجنب يعني فلسفة التاريخ في تناوله السوسيولوجي. إذن de toute évidence, et bien qu'il accepte les apports de Kant lorsqu'il est question de la spécificité de la sociologie, رغم أن إيميل دوركهيم كان يقبل بمساهمة أوغست كونت فيما يتعلق بخصوصية السوسيولوجيا كعلم، فدوركهيم entend se défaire le plus nettement possible de la perspective adoptée par Kant. لكن في نفس الوقت دوركهيم كان يسعى إلى التخلي عن النظرة أو عن تصور Auguste Comte. Celui-ci avait posé le problème de l'approche positive de la société, la recherche des lois unissant des phénomènes les uns aux autres en distinguant entre la statique sociale. فبالنسبة لأوغست كونت فهو كان طرح مشكل المقاربة الوضعية للمجتمع، بحيث كان يسعى إلى البحث عن قوانين طبعا تجمع كل الظواهر مع بعضها البعض. يعني هذا هو الذي كان يسعى إليه أوغست كونت. وكان يميز بين الستاتيك سوسيال، يعني كان يميز بين السكون الاجتماعي وكذلك الدينامية الاجتماعية. والسكون الاجتماعي كان يقصد به أوغست كونت يعني كان يقصد به دراسة ظروف يعني وجود المجتمع أو الأشياء التي تؤدي إلى النظام والاتفاق، إذن أمور السكونية. وأيضا يميز بين السكون الاجتماعي وبين الدينامية الاجتماعية، والتي يقصد بها قوانين التقدم، قوانين التي تؤدي إلى التقدم والتغيير. Donc plusieurs conséquences méthodologiques sont suivies. Premièrement, la problématique fondée sur l'harmonie nécessaire entre les divers éléments sociaux, le consensus signifie qu'aucun phénomène social ne pouvait être envisagé d'une manière isolée. On peut dire en effet que partout où il y a un système quelconque, il doit exister dès lors une certaine solidarité. بالنسبة لكونت ف طبعا أول يعني بالنسبة لأوغست كونت ف يعني تبنيه هذه النظرية وهذا التوجه سوف يؤثر على منهجيته، وبالتالي فسيعتبر أوغست كونت بأن يعني المشكلة التي تبنى على بأن هناك يعني انسجام واتفاق بين مجموعة من العناصر الاجتماعية تعني بأن الظاهرة الاجتماعية لا يمكن أن ندرسها بشكل مستقل. بمعنى أنه on ne fait que partout il y a un système. إذن بما أنه هناك يعني موجود منظومة فلا بد أن تكون هناك نوع من التضامن. Deuxièmement, suivant le principe qui demandait d'aller au connu à l'inconnu, il affirmait qu'en sociologie, d'une manière opposée aux sciences de la nature inorganique, il fallait aller du tout social vers les parties et non l'inverse. طبعا بالنسبة لأوغست كونت كان يرى بأنه في السوسيولوجيا وبخلاف العلوم الأخرى العلوم الطبيعية يجب أن نذهب من الاجتماعي نحو الأجزاء الأخرى وليس العكس. دونك بالنسبة لكونت فهو لم يكن يهتم بالجانب السكوني طبعا في التحليل، وإنما اهتم أكثر وكرس جهده على الخصوص فيما يخص الدينامية الاجتماعية، بمعنى الجانب يعني التقدم والتغير. En reprenant l'hypothèse de Condorcet selon laquelle l'humanité pouvait être considérée comme un peuple unique, la dynamique sociale avait pour tâche. فبالنسبة له la dynamique sociale أو الدينامية الاجتماعية بالنسبة لأوغست كونت كان هدفها هو إيجاد قوانين ثابتة qui régissent la continuité du présent et de l'avenir et dont l'ensemble détermine la marche fondamentale du développement humain. يعني كان يسعى إلى بحث عن قوانين التغير، يعني القوانين التي تتغير من خلالها الإنسانية وتتطور. إذن هذا كان طبعا رهان أوغست كونت.
l'explication sociologique prenait donc deux dimensions dans la conception kantienne. إذن فالشرح أو التفسير السوسيولوجي يأخذ بعدين في تصور الكونتي، تصور أوغست كونت. un phénomène était expliqué، فالظاهرة كانت تفسر إما بكونها comme élément fonctionnel، يعني إما بكونها تلك الظاهرة كعنصر وظيفي في حالة اجتماعية يعني ثابتة أو ساكنة، أو étant situé comme un maillon nécessaire، أو يعني كحلقة وصل ضرورية في تاريخ مستمر للإنسانية، أو فيما يسمى بالدينامية الاجتماعية ومبدأ التقدم والتطور. Quels sont les modes d'exploration disponibles en sociologie؟ إذن ما هي الوسائل التي سوف يستخدمها أوغست كونت في السوسيولوجيا من أجل الدراسة؟ فأوغست كونت له ثلاثة وسائل، وهي l'observation يعني الملاحظة، l'expérimentation التجريب، والمنهج المقارن أو المقارن، la méthode comparative. La méthode comparative lui apparaît c'est particulièrement utile pour le sociologue، فالمنهج المقارن كان يبدو له على الخصوص مهما ونافعا بالنسبة للسوسيولوجي، يسمح له ب يعني مقابلة مجموعة من مختلف المجتمعات الإنسانية. Toutefois, cette méthode recelait une limite, au faute de pouvoir faire apparaître la succession nécessaire des divers états sociaux. Il restait muette sur la question du progrès. Pour cette raison, Kant établissait finalement la suprématie d'une quatrième méthode, la méthode historique, destinée à montrer par l'étude des séries de faits historiques l'évolution de l'humanité dans un sens déterminé. طبعا فأشرت بأنه في الأخير فأوغست كونت سوف يعتمد المنهج التاريخي الذي يعني سوف يخول له من خلال دراسة مجموعة من الوقائع التاريخية، من خلالها سيخول له دراسة التطور الإنسانية نحو توجه معين، نحو اتجاه معين. C'est à peu chose près une telle méthode que retint Mill pour l'étude de la dynamique sociale إلى آخره. إذن بالنسبة لإيميل دوركهيم فهو كان يحاول أن يتخلى عن هذه المنهجية أو المنهج التاريخي الذي كان يعتمده أوغست كونت في دراسته أو في نظرته للسوسيولوجيا. ثم أيضا كان يسعى إيميل دوركهيم إلى التخلي عن يعني البسيكولوجي، عن التحليل البسيكولوجي، ما يسمى بالبسيكولوجي الانتروسبكتيف، يعني النظرة البسيكولوجية في التحليل السوسيولوجي. إذن هو أيضا حاول أن يتخلى عن هذا الاتجاه في منهجه السوسيولوجي. Cette question est complexe en raison de la nature changeante de position de Durkheim et de l'évolution des Durkheimiens et en raison de la polémique que Durkheim mène. طبعا لكن هذه المسألة مسألة أنه هل فعلا دوركهيم كان يعتمد على يعني البسيكولوجي علم النفس أو تخلى عنه تماما؟ هذه المسألة طبعا هي مسألة معقدة، ولأن إيميل دوركهيم كانت له طبعا مواقف مختلفة ودراساته السوسيولوجية اختلفت، لذلك من الصعب جدا أن نقول بأن دوركهيم كان وضعانيا 100% ولم يكن يهتم بالجانب النفسي. يعني هذا الأمر طبعا من خلال مجموعة من الدراسات تبين أن من الصعب جدا أن نحكم على إيميل دوركهيم كونه كان وضعانيا فقط. إذن هنا dès 1843, Mill expliquait que les sciences sociales supposaient l'existence de régularités dans l'action humaine ou encore des lois invariables du comportement humain à partir desquelles il était possible d'expliquer les régularités et de prédire de cours ultérieurs des actions. منذ سنة 1843 جون ستيوارت ميل كان يشرح بأن العلوم الاجتماعية تفترض وجود مجموعة من الأمور أو القواعد في السلوك الإنساني أو في الفعل الإنساني، أو ما يسمى بقوانين لا تتغير في السلوك الإنساني، والتي من خلالها يمكننا أن نفسر هذه الأشياء في التصرفات الإنسانية، وبالتالي نستطيع أن نحكم على السلوك الإنساني أو أن نفسره انطلاقا من هذه الأمور الموجودة التي لا تتغير في السلوك. بالنسبة لجون
ستيوارت ميل. إذا ميل على خلاف أوغست كونت كان يعتقد استيمي، أو كان يعتقد بأن لا بسيكولوجي أو ليتولوجي، إذا لا بسيكولوجي أو كذلك ليتولوجي علم الأخلاق، كان يعتقد بأن سيتادير لا سيونس دي لوا دو لا فورماسيون دي كاركتير، كان يعتقد بأن لا بسيكولوجي جون ستيوارت ميل أنها هي أساس السوسيولوجيا. إذا كان يعتقد أساس السوسيولوجيا، لكن إيميل دوركهيم سيرفض هذا الأمر، لأن إيميل دوركهيم كان يعتقد بأن لو سوسيال أو الاجتماعي هو شيء مختلف تماما وخاص، ولا يمكن تفسيره بالنفس. إذا بالنسبة لإيميل دوركهيم فالاجتماعي لو في سوسيال مثلا لا يمكن تفسيره بالنفس، وإنما هو شيء خارج عن الذات، خارج عن الذات، ويمارس إكراها على الذات، يمارس إكراها على الذات وهو خارج عن الذات. La logique des règles de la méthode sociologique. إذن كتاب إيميل دوركهيم الشهير هو Les règles de la méthode sociologique. إذن منطق اشتغاله سوف يستعرض الكتاب الكاتب فيليب ستينر هذه المنهجية أو منهج إيميل دوركهيم. Marqué sans doute par les progrès de la médecine et par les travaux de Claude Bernard en particulier, Durkheim souhaite avant tout établir la sociologie. إذن فإيميل دوركهيم كان يتمنى أو كان يسعى إلى أن يؤسس السوسيولوجيا على غرار العلوم التجريبية. Car il n'est pas d'autre moyen de découvrir les lois de la nature que d'étudier. فكان يقول إيميل دوركهيم il n'est pas d'autre moyen de découvrir les lois de la nature que d'étudier attentivement la nature elle-même. يقول أنه لا يمكن أن نكتشف أو لا توجد وسيلة لاكتشاف قوانين الطبيعة إلا بدراسة الطبيعة نفسها. Disons mieux, يقول il ne suffit pas de l'observer, il faut l'interroger, la tourmenter, la mettre à l'épreuve de mille manières. La science sociale يقول إيميل دوركهيم العلوم الاجتماعية بما أنها puisqu'elle a des choses pour objet، بما أنها تدرس الأشياء، يعني son objet أو موضوعها هو أشياء، يعني ne peut donc employer avec succès que la méthode expérimentale، وبالتالي لا يمكن لها أن تستعمل أي يعني وسيلة بنجاح إلا المنهج التجريبي. إذن لأنها إيميل دوركهيم كان يقول بأن الوقائع الاجتماعية يجب أن ندرسها كأشياء، أشياء يعني كشيء بعيد عن الذات، يعني ويمارس إكراها على الذات، يعني خارج نطاق الذات، يعني لا يمكن تفسير يعني الظاهرة الاجتماعية بالنسبة لإيميل دوركهيم بعوامل نفسية. Mais Durkheim souhaite tout autant aboutir à la formation d'une science autonome qui ne se trouve ni sous la. وفي نفس الوقت فإيميل دوركهيم كان يهدف إلى تكوين علم يعني علم اجتماع مستقل، والذي طبعا لا يكون تابعا لا لعلم النفس طبعا، وهو ما كان يعيبه على جون ستيوارت ميل وغابرييل تارد، وأيضا طبعا لا يكون علم الاجتماع تابعا أو مرتبطا أو معتمدا على البيولوجيا كما كان طبعا ينتقد وورمز على ذلك. ني اونكور سو سال دو ليستوار، ولا أيضا وعلم الاجتماع لا يكون تحت عباءة التاريخ أو التفسير التاريخي كما كان يعيبه على أوغست كونت. إذن كان يرفض كل هذه التوجهات، يرفض أن علم الاجتماع يكون مرتبطا بعلم النفس أو بالتاريخ وأيضا بالبيولوجيا، ويحاول أن يقول بأن علم الاجتماع لا سوسيولوجي هي مستقلة، تأخذ يعني طبعا لديها منهجية علمية وهي مستقلة. L'ouvrage de Durkheim est divisé en 6 chapitres. كتابه المنهج السوسيولوجي les règles de la méthode sociologique مقسم إلى 6 فصول. En laissant de côté un large part du chapitre 3, la structure de l'ouvrage est limpide au fil de la séquence suivante. إذن فالكاتب سيقترح تقسيم طبعا منهج هذا الكتاب كاتب فيليب ستينر إلى مجموعة من العناصر. إذن سوف يقسمه على الشكل التالي: définition تعريف، définition de l'objet تعريف الموضوع، observation ملاحظة،
classification تصنيف الشرح و administration de la preuve. Définition سنبدأ بالتعريف. L'objectif est double. إذن فالهدف هو ردود رهان ثنائي. أولا من جهة il s'agit de construire le fait social de façon à échapper aux approches trop générales. إذن فأولا من جهة كان الهدف بالنسبة لإيميل دوركهيم من خلال تحديد أو من خلال تعريف le fait social كان هدفه أنه يبني الفعل أو الحقيقة الاجتماعية أو الظاهرة الاجتماعية محاولا أن يبتعد عن المقاربات العامة كمقاربة أوغست كونت يعني الذي يتحدث عن الإنسانية بصفة عامة، مقاربة جون ستيوارت ميل الذي يتحدث عن ليتا سوسيال الحالة الاجتماعية. ومن جهة أخرى كان هدف إيميل دوركهيم هو يعني يعزل بشكل واضح ميدان العلوم الاجتماعية أو ميدان العلوم الاجتماعية ويعزله عن كل ما هو بيولوجي وما هو نفسي. À défaut de quoi une science spécifique, la sociologie, ne saurait être justifiée. Un fait social n'est pas purement et simplement un fait qui se déroule dans la société. كما كان يقول إيميل دوركهيم بأن الظاهرة الاجتماعية أو الحقيقة الاجتماعية فهي ليست n'est pas purement هي ليست فقط un fait ظاهرة تنتج في المجتمع. À l'intérieur de cet ensemble très vaste, Durkheim isole un sous-ensemble comprenant les manières. إذن داخل هذه الظاهرة الاجتماعية والظواهر الاجتماعية فإيميل دوركهيم سيصنف مجموعة من الأشياء مثلا les manières d'agir طبعا طرق التصرف أو كيفية التصرف، تفكير، إحساس إلى آخره. كل هذه الأشياء سيدخلها في الظاهرة الاجتماعية. qu'elle existe en dehors والتي هي طبعا توجد خارج الوعي الفردي. Non seulement ces types de conduite ou de pensée sont extérieurs يعني هو يقول بأن طريقة تصرفك في المجتمع مجموعة من الأشياء التي تتصرفها وتفكر بها فهي خارج الوعي الفردي. Non seulement ces types de conduite ou de pensée sont extérieurs à l'individu mais ils sont doués d'une puissance impérative et coercitive. فطبعا ما نأخذه عن المجتمع هو خارج عن الذات وفي نفس الوقت يمارس إكراها علينا. إذن فالفرد أحيانا يمارس بعض الأشياء في إطار المجتمع وهو لا يعي بذلك الإكراه الممارس عليه. إذن لا يكون لديه وعي بذلك الإكراه الممارس عليه. Deux caractéristiques de l'objet de la sociologie ressortent. Le fait social إذن فالظاهرة الاجتماعية مختلفة عن الظاهرة البيولوجية. مثلا الظاهرة البيولوجية ساليمونتي يعني أنك تتغذى أو تشرب أو كذا. فساليمونتي يعني تأكل، كونك تأكل فهو لا يعد ظاهرة اجتماعية ولكنه ظاهرة بيولوجية. لكن كونسومي تال أليمون لكن تختار مثلا أنواع من الأغذية أو تأكل بحضرة أصدقاء وكذا في إطار ثقافي معين كذا. هنا نتحدث عن الأكل كظاهرة اجتماعية. إذن يمكن للحديث عن الأكل كظاهرة اجتماعية، أن الأكل هو ظاهرة اجتماعية. الأخت كيتي لاغوس تقول لو سويسيد في سوسيال. إذن نعم هو درس الانتحار كونه ظاهرة اجتماعية. constitue une façon de faire sociale. Il diffère aussi de fait psychologique. ثم أنه الظاهرة الاجتماعية تختلف عن الظاهرة النفسية لأن الظاهرة الاجتماعية خارجة عن الفرد وتمارس عليه إكراها بالنسبة لإيميل دوركهيم. Puisque le fait social est extérieur à l'individu. Durkheim en conclut qu'il ne peut alors avoir pour origine que le collectif formé par l'association d'êtres humains, c'est-à-dire soit la société en général, soit une société particulière. إذن يقول بأن puisque le fait social est extérieur à l'individu, Durkheim en conclut qu'il ne peut alors avoir pour origine que le collectif. إذن يقول بأن le fait social أو الظاهرة الاجتماعية لا يمكن أن يكون لها أصل إلا في يعني ما هو جماعي. طبعا ما هو جماعي الذي تشكل عبر يعني الاجتماع الإنساني، سواء تعلق الأمر بالمجتمع بشكل عام أو مجتمع كبير
كالدولة الوطنية أو مجتمع صغير خاص، مثلا حزب، أسرة، تجمع ديني إلى آخره. Il va de soi que généralement nous ne ressentons pas la contrainte parce que de plein gré nous tenons les rôles sociaux. يقول بأنه إيميل دوركهيم في غالب الأحيان لا نشعر بالإكراه الممارس علينا. إذا هناك ظاهرة اجتماعية كذا، يعني نحن لا نمارس، يعني لا نشعر بالإكراه لأننا نقوم بالأدوار بطريقة يعني نخضع للمعايير الاجتماعية، ويعني لا نفكر فيها أصلا. يعني مجموعة من الأشياء التي نقوم بها في المجتمع يعني هي تمارس إكراها علينا، ولكن لا نفكر في ذلك الأمر. سي سولمون متى يعني سنشعر بالإكراه؟ عندما نريد أن نختلف مع المجتمع، عندما نريد أن نخترق بعض القوانين، هنا سنشعر بأن هناك إكراها علينا. هنا مثلا في بعض المجتمعات المرأة عليها أن تلبس بكيفية معينة، إذا أردت أن تلبس بكيفية أخرى مختلفة، هنا ستشعر بالقيود، وبالتالي بأن هناك إكراها عليها فيما يخص طريقة اللباس مثلا. هذا كمثال. ثم أن إيميل دوركهيم كان يتعارض مع تصور طارد، غابرييل طارد، للاجتماعي، لأن غابرييل طارد كان يعتبر بأن الاجتماعي هو حصيلة سلوكات الأفراد الناتجة عن التقليد. إذن بالنسبة لغابرييل طارد كان يرى بأن الاجتماعي أو الظاهرة الاجتماعية هي نتيجة مجموعة من السلوكات الفردية الناتجة عن التقليد. Durkheim explique que le fait social se généralise parce qu'il est contraignant. On peut donc repérer le fait social soit en cherchant directement ce qui en constitue le signe, soit en cherchant les faits généraux. Finalement, Durkheim élabore une typologie. وأخيرا فإيميل دوركهيم قام بإعداد تصنيف للظواهر الاجتماعية suivant leur plasticité dans le temps، يعني تبعا لليونتها في الزمن. les faits les plus longs، هناك يعني ظواهر بطيئة تتغير ببطء، والتي يسميها إيميل دوركهيم appelle les manières d'être collectif، ou encore يسميها إيميل دوركهيم بالظواهر المورفولوجية. هناك بعض الأشياء أو بعض الظواهر التي لا تتغير إلا ببطء، وهنا يسميها إيميل دوركهيم بليفي مورفولوجيك، يعني الظواهر أو الوقائع المورفولوجية، يعني هي الأساس. Par exemple, pour reprendre certains de variables qu'il a fait intervenir dans l'explication des progrès de la division du travail, la grandeur de la population, sa densité et sa répartition sur le territoire. Les manières de faire au fait physiologique se modifient plus rapidement، بينما يعني طرق الفعل وكذلك يعني بعض الظواهر الفيزيولوجية تتغير بشكل أسرع، وهنا يعني تختلف عن الظواهر المورفولوجية. Au fait physiologique se modifie plus rapidement, mais on peut distinguer deux catégories. Il y a d'une part des manières de faire liées à l'existence d'organisation. هنا طبعا يتحدث إيميل دوركهيم كذلك عن الطرق التي نقوم بها بالفعل، أو التي يعني manière de faire، يعني كيفية الفعل. هناك تختلف ما بين كيفية الفعل الناتجة عن وجود منظمات محددة، أو تلك التي ليست مرتبطة بتنظيم معين. Les caractérisent comme des libres courants sociaux. Par voie de conséquence, elles sont plus volatiles que celles liées au fonctionnement d'une organisation, comme le montrent par exemple les comportements des individus placés dans un mouvement de foule. على كل هنا يعني تحدثنا عن أن إيميل دوركهيم كيف يعرف يعني لوبجي دو لا سوسيولوجي، كيف يعرف يعني موضوع السوسيولوجيا والظاهرة الاجتماعية، بخلاف أو يعني يختلف عن مجموعة من السوسيولوجيين الذين كانوا آنذاك طبعا في تلك الفترة. observation، الآن سوف ننتقل إلى الملاحظة، كيف نلاحظ الظواهر الاجتماعية. observation les hommes، يقول يعني هنا الكاتب les hommes n'ont pas attendu l'existence de la sociologie pour avoir des idées sur la société. إذن كيف نلاحظ
في المجال السوسيولوجي. فالناس طبعا لم ينتظروا السوسيولوجيا كعلم لكي تكون لديهم أفكار عن المجتمع، وهذه الأفكار التي توجد عند الإنسان منذ أن وجد على الكرة الأرضية طبعا هي من المعرفة التي تسمى المعرفة يعني la connaissance spontanée ou encore ce que Durkheim reprenant un terme de Bacon appelle des prénotions. المعرفة التي تكون هكذا معرفة في المجتمع، معرفة الحس المشترك التي يسميها إيميل دوركهيم لي برينوسيون. يعني لي برينوسيون يعني أنه تكون لديك معرفة سابقة عن الشيء. لي برينوسيون يعني تصورات قبلية أو نسميها الحس المشترك. إذن يقول إيميل دوركهيم بأن أي مجتمع وأي مجتمع إنساني لديه تصورات قبلية حول مجموعة من القضايا. المشكل هو أنه كيف يمكننا الانفصال عن الحس المشترك لندرس الموضوع بشكل طبعا موضوعي دون أن تؤثر علينا هذه المعرفة السابقة. إذن لا سوسيولوجي doit se construire. إذن فالسوسيولوجيا يجب عليها أن تبنى في معارضة لهذه المعرفة التي ينتجها الحس المشترك بالنسبة لإيميل دوركهيم. إذن فإيميل دوركهيم فهو ضد الحس المشترك، على عكس بعض السوسيولوجيين الذين يعطون أهمية كبيرة للحس المشترك. فهو يعني يقول بأن الحس المشترك لا ينتج معرفة سوسيولوجية. Cette rupture n'est pas aussi simple à faire qu'il y apparaît, car la connaissance spontanée possède une redoutable capacité à infiltrer les raisonnements scientifiques. يقول الكاتب بأن هذه القطيعة مع الحس المشترك صعبة جدا، ليست أمرا هينا، لأن هذه معرفة الحس المشترك لها قوة كبيرة في التوغل حتى داخل يعني التفكير العلمي. يعني هذا أمر طبعا صعب جدا. لما يكون لديك مثلا هناك مثلا كمثال، هذا بين قوسين سأضيفه، بعض الباحثين حتى وإن كان لديهم معرفة علمية قوية فلا يستطيع أن يتخلى عن بعض المعارف التي تسمى معرفة الحس المشترك أو المعرفة القبلية، التصورات القبلية، مثلا مرتبطة بالدين، خاصة الدين. إذا كان مثلا الدين يصور له بعض الأشياء بطريقة معينة، حتى وإن كان هناك مثلا أمور أخرى علمية، فهو طبعا قد يضع التصورات القبلية التي تأتي من الدين قبل المسائل الأخرى التي طبعا تأتي من العلم بين قوسين. إذن l'emprise des prénotions est particulièrement forte dans la sociologie générale. هنا إيميل دوركهيم كان يرى بأن les prénotions أو التصورات القبلية كان حضورها قويا في السوسيولوجيا العامة، وهنا كان يقصد على الخصوص سوسيولوجيا أوغست كونت التي تسمى بالسوسيولوجيا الدينامية، وكذلك كان يقصد تطورية سبنسر. Elle fait des ravages dans certaines des branches spéciales. وكانت أيضا هذه يعني المعرفة الناتجة عن التصورات القبلية كانت أيضا منتشرة في مجموعة من التخصصات مثل الاقتصاد السياسي والأخلاق إلى آخره. Dans tel cas, au point de départ se trouvent les idées que se fait le théoricien de tel ou tel phénomène. Il n'y a pas alors de rupture avec les prénotions, mais il y a seulement une élaboration savante de ces prénotions, ce que Durkheim appelle l'idéologie. إذن في هذه الحالة يعني يقول إيميل دوركهيم أن بعض الأبحاث أو يعني التي كان ينتقدها فهي لا تقوم بقطيعة مع المعرفة مع التصورات القبلية مع الحس المشترك، وإنما تبني معه علاقة بحيث تلك العلاقة يعني أن الباحث يوظف التصور القبلي ويقيم معه علاقة ويحاول أن يضعه يعني في قالب علمي، وهذا ما يسميه إيميل دوركهيم بالإيديولوجيا. طبعا هل إيميل دوركهيم في أبحاثه وفي دراساته هل تخلى عن الإيديولوجيا؟ هذا سؤال طبعا يحتاج إلى نقاش، لأن إيميل دوركهيم هو نفسه كان متأثرا بإيديولوجيا معينة، لكنه ينتقد هو هذا الأمر.
Une injonction ressort de cet ensemble de considérations. Il faut écarter systématiquement. هو يقول إيميل دوركهيم يجب أن نبتعد ونبعد كل التصورات القبلية. يقول بأن la science a besoin de rigueur. Il ne peut en aucun cas composer avec les prénotions mi fausse mi vrai. إذن فالعلم يقول أنه محتاج إلى الصرامة ولا يجب عليه أن يعتمد على التصورات القبلية لأن التصورات القبلية فيها بعض الأشياء الخاطئة وبعض الأشياء الصحيحة. Le plus simple est donc de rompre clairement et définitivement avec elle. Ce n'est pas à nos préjugés, à nos passions, à nos habitudes que doivent être demandés les éléments de la définition. إذن يقول بأنه لا يجب أن نشرح أو ندرس السوسيولوجيا أو المواضيع السوسيولوجية بناء على أحكامنا المسبقة، بناء على عواطفنا، بناء على عاداتنا إلى آخره. فهذه الأمور يقول إيميل دوركهيم لن تؤدي إلى الحصول على الحقيقة والواقع. Mettons-nous donc en face de cette réalité. إذن يطلب إيميل دوركهيم أننا ندرس الحقيقة كما هي. Il faut, pour reprendre une formule qui a fait couler beaucoup d'encre, considérer. ومن هنا يقول إيميل دوركهيم جاءت العبارة الشهيرة les phénomènes sociaux الظواهر الاجتماعية sont des choses. إذن الظواهر الاجتماعية هي أشياء ويجب أن تدرس كأشياء. Les phénomènes sociaux sont des choses et doivent être traités comme des choses. من هنا إيميل دوركهيم طبعا جاءت هذه العبارة الشهيرة أن إيميل دوركهيم يعتبر الظواهر الاجتماعية كأشياء. ما معنى كأشياء؟ بمعنى أنها مستقلة عن الذات وعن كل الاعتبارات. يعني كأن الظاهرة الاجتماعية خارجة عن نطاق الذات وعن نطاق الأفكار المسبقة. Mais comment procéder pour écarter ces prénotions, pour se méfier de soi-même? Il faut dire, Durkheim, renouons le fil avec la définition de social, ne jamais prendre pour objet de recherche qu'un groupe de phénomènes préalablement définis par certains critères extérieurs qui leur sont communs et inclure dans la même recherche tout ce qui répond de cette définition. Une définition provisoire. إذن هنا إيميل دوركهيم يقول بأنه يجب أننا نحدد بدقة موضوع الدراسة، يعني نحدده ونعرفه حتى لا نسقط في طبعا في أننا يعني نلصقه بالأحكام المسبقة. مسألة أخرى هي مسألة لا كلاسيفيكاسيون، تصنيف. يقول إيميل دوركهيم على les historiens علماء التاريخ مؤرخين dit Durkheim ne conçoivent que des faits sociaux hétérogènes. يقول بأن هؤلاء يعني المؤرخين لا يتصورون إلا بعض الظواهر الاجتماعية المختلفة يعني المتمايزة والتي لا يمكن مقارنتها مع بعضها البعض. لفيلسوف الفلاسفة على العكس من ذلك ne trouve le réel que dans les attributs généraux. الفلاسفة على العكس من ذلك فهم لا يبحثون عن الحقيقة إلا من خلال أفكار هكذا عامة عن الطبيعة الإنسانية. الفيلسوف طبعا عندما يناقش موضوعا يناقشه بالحس وكذا ومسائل عامة. Avec les historiens, le moment et la constitution de types sociaux de la comparaison entre les faits est repoussé jusqu'à un moment où tous les éléments de la comparaison seront réunis grâce à de méticuleuses monographies. Avec les philosophes, يقول إيميل دوركهيم بالنسبة للفلاسفة دائما هنا عندما ينتقد الفلاسفة فإيميل دوركهيم ينتقد على الخصوص أوغست كونت. يقول بأن مع الفلاسفة سوف نصل إلى تصور تطوري للمجتمعات où chacune prolonge les progrès accomplis par la précédente. بمعنى هو ينتقد تلك النظرة التطورية لأوغست كونت لأن أوغست كونت كان يرى بأن كل مجتمع هو تطور عن المجتمع السابق وهكذا فالمجتمع الذي سيأتي سيكون تطورا عن هذا المجتمع الحالي، كأن هناك تطور مستمر، يعني كأن هناك استمرارية في التطور للمجتمعات الإنسانية. وهذا يرفضه إيميل دوركهيم لأنه لا يأخذ بعين الاعتبار يعني عدم الاستمرارية الذي قد يحدث أنه بعض المجتمعات طبعا لا تتطور بنفس التطور، يعني لا تتطور بنفس الطريقة. يعني لا يمكن أن نقول بأن المجتمع يكون في حالة مثلا في حالة معينة وسوف يصبح
في حالة أخرى. كما يعني هنا سأتحدث عن أوغست كونت والحالات التي كان يتحدث عنها. فأوغست كونت كان يقول بأن المجتمع الإنساني مر من حالة التفكير الأسطوري، ثم بعد ذلك كان التفكير الفلسفي الميتافيزيقي، ثم أخيرا أو يعني طبعا كان التفكير الأسطوري الديني إلى آخره، ثم التفكير الفلسفي، وبعد ذلك التفكير العلمي. لكن هذا الأمر بالنسبة للمجتمعات الإنسانية من الصعب أن نقول بأن المجتمع الإنساني عرف هذا التطور، لأن هذه الحالات موجودة إلى اليوم، كلها موجودة. التفكير الديني موجود، التفكير الفلسفي موجود، التفكير العلمي موجود في نفس المجتمع. قد نجد كل أنواع هذه التفكير، وحتى عند نفس الشخص قد نجد بأن نفس الشخص يفكر بكل هذه أنواع التفكير مجموعة فيه. مثلا من الصعب أن نقول بأن المجتمع الإنساني يعني سائر نحو نمط من التفكير معين. مثلا من الصعب أن نتصور بأن المجتمع الإنساني سيتخلى عن الدين مثلا. يعني تصور أوغست كونت أن المجتمع الإنساني سيتخلى عن الدين، وهذا صراحة غير ممكن يعني من خلال ما نعرفه في الواقع. قانون الحالات الثلاث صحيح. طبعا عندما نقول قانون الحالات الثلاث فإن أوغست كونت يسعى إلى الوصول إلى ما يسمى بالحالة الوضعية. الحالة الوضعية يعني فينالمون سنصل إلى حالة علمية وضعية وكذا وكذا، لكن من الصعب جدا أن نصل إلى تلك الحالة. وحتى في السوسيولوجيا الآن هناك تيارات أخرى لا تتبنى الوضعانية أو الوضعية، لا تتبنى الوضعانية أو التيار الوضعي. إذن الآن سنمر إلى نقطة أخرى وهي الشرح، l'explication des faits sociaux. عندما يريد إيميل دوركهيم أن يشرح الظواهر الاجتماعية كيف يقوم بذلك. إذن comme il l'a déjà fait dans sa division du travail، كما فعل ذلك في كتابه تقسيم العمل الاجتماعي، دوركهيم يرفض تفسيرات النفعية والبسيكولوجيا للظاهرة الاجتماعية. فهو يرفض أن الظاهرة الاجتماعية هي بسبب منافع وبسبب مصلحة، ويرفض أيضا أن ذلك ناتج عن عوامل نفسية. إذن يقول إيميل دوركهيم la plupart des sociologues croient avoir rendu compte des phénomènes une fois qu'ils ont fait voir à quoi ils servent. قال لك أنه يعني مجموعة من السوسيولوجيين يعتقدون بأنهم درسوا الظواهر الاجتماعية فقط من خلال محاولة فهم يعني تلك الظواهر à quoi ils servent، بمعنى أنها ما هو دورها وظيفتها إلى آخره. On raisonne comme s'il n'existait qu'en vue de ce rôle. Pour Durkheim، وإيميل دوركهيم يعتبر أن الظاهرة الاجتماعية لا توجد بالنظر إلى وظيفتها، وإنما توجد هي كظاهرة مستقلة. Pour Durkheim, faire voir l'utilité d'un fait n'est pas expliquer comment il est ni comment il est ce qu'il est. إذن يقول إيميل دوركهيم عندما نكشف عن دور ظاهرة اجتماعية فلا يعني بأننا نشرح أو نفسر كيف ولدت وكيف هي وطبيعتها. Cette explication utilitariste partant de l'homme. إذن هذا التفسير يعني النفعي، عندما نقول utilitariste فهو نابع من الفلسفة التي تسمى الفلسفة النفعية، اليوتيليتاريزم. وأشهر فيلسوف هنا هو جيريمي بانتام، لأن لاحظوا كل هذه الأفكار في السوسيولوجيا تكون لها ارتباطات بالفلسفة، بتصورات فلسفية. Donc cette explication utilitariste partant de l'homme et de ses besoins revient à nier la définition du fait social comme quelque chose qui dépasse et contraint l'individu. فعندما يعني نعتبر أو نأخذ بهذا التفسير النفعي للظاهرة الاجتماعية، فهنا سوف ننفي عن الظاهرة الاجتماعية كونها تتجاوز الفرد وتمارس عليه إكراها، وهذا ما يرفضه إيميل دوركهيم. Il propose donc de dissocier la recherche de la cause efficiente qui produit l'effet social de la recherche de la fonction. وهنا إيميل دوركهيم يرى بأنه يجب أن نبحث عن السبب وليس الوظيفة. يجب أن نفصل بين السبب الذي أدى إلى الظاهرة والوظيفة، وظيفة الظاهرة.
La fonction étant définie comme la correspondance entre le fait social et les besoins généraux de l'organisme social sans que l'on se préoccupe de savoir si cette correspondance est intentionnelle ou non. إذن هذا من جهة أخرى فإيميل دوركهيم أيضا يرفض التفسيرات النفسية. مثلا التفسير النفسي laisse échapper ce que le social a de spécifique. Le fait d'être indépendant des consciences individuelles. إذن عندما نفسر تفسيرات نفسية فإننا هنا سوف نعتبر سوف لن يكون للسوسيولوجيا أو للاجتماعي خصوصية. إذا فسرنا الاجتماعي بالنفسي فلن يكون للاجتماعي خصوصية. Elle ne peut donc être que fausse. D'où la règle suivante. من هنا جاءت قاعدة إيميل دوركهيم. La cause déterminante d'un fait social. إذن يقول بأن السبب المحدد لظاهرة اجتماعية يجب أن نبحث عنه بين الظواهر الاجتماعية السابقة وليس في الوعي الفردي. إذن هنا إيميل دوركهيم يقول بأن الظاهرة الاجتماعية لا تفسر إلا بظواهر اجتماعية أخرى سبقتها. Autrement dit, بعبارة أخرى بحسب عبارته الشهيرة يقول un fait social ظاهرة اجتماعية ne peut être expliqué que par un autre fait social. فالظاهرة الاجتماعية لا يمكن شرحها وتفسيرها إلا بظاهرة اجتماعية أخرى. إذن هذا التفسير بالنسبة لإيميل دوركهيم تفسير الاجتماعي. Cette explication de social par le social ne tombe-t-elle pas dans une régression à l'infini en raison des relations mutuelles entre divers faits sociaux, entre les diverses fonctions sociales. Tel n'est pas le cas, explique Durkheim, à cause de la place particulière qu'occupent les faits de morphologie sociale. إذن هنا سوف لا نطيل في هذا الأمر. الآن سنمر إلى أمور أخرى. Émile Durkheim, en soulevant explicitement un tel problème, Durkheim fait preuve d'une originalité certaine dans les sciences sociales. إذن فإيميل دوركهيم من خلال يعني طرحه لهذه القضايا المنهجية فهو بين عن أصالة originalité في العلوم في طبعا في مقاربة العلوم الاجتماعية في ذلك الوقت. Le souci de réunir les conditions prouvant qu'une explication du social par le social a été fournie est permanent chez lui et cela le conduit à mettre un accent particulièrement fort sur la méthode comparative. إذن فبما أن إيميل دوركهيم كان يسعى إلى تفسير الاجتماعي بالاجتماعي فطبعا كان يهتم على الخصوص بما يسمى بلا ميثود كومباراتيف المنهجية المقارنة التي تشكل السوسيولوجيا نفسها حسب دوركهيم. كان يقول بأن لا ميثود كومباراتيف أو المنهجية المقارنة هي السوسيولوجيا نفسها. Il n'existe qu'un seul moyen, déclare Durkheim, pour démontrer qu'un phénomène est la cause d'un autre, c'est la méthode d'expérimentation indirecte. يقول إيميل دوركهيم بأنه لا توجد أي وسيلة لبيان أن ظاهرة اجتماعية هي سبب ظاهرة اجتماعية أخرى. يقول بأنه لا توجد أي وسيلة إلا المنهجية يعني التجريبية غير المباشرة أو المنهجية المقارنة. Puisque le sociologue ne peut construire son expérience au laboratoire يقول بما أن السوسيولوجي لا يستطيع أن يثبت فكرته من خلال تجربة في مختبر إذن هنا سوف يستعمل المقارنة. إذن بالنسبة لإيميل دوركهيم فالمقارنة هي الوسيلة الأساسية في السوسيولوجيا. Pour ce faire, Durkheim affirme avec beaucoup de force que sa méthode présuppose le principe de causalité, à savoir qu'un même effet correspond toujours à une même cause. إذن فإيميل دوركهيم يقول بأنه يعني بالنسبة لفكرته فهو يفترض مبدأ السببية بمعنى أن لكل أثر أو نتيجة يكون هناك سبب. بمعنى أنه إذا أعدنا السبب سنحصل على نفس النتيجة. هكذا يفكر إيميل دوركهيم. يقول بأنه لكل سبب نتيجة بمعنى إذا أعدنا السبب ستكون نفس النتيجة. هكذا يعني بالنسبة لإيميل دوركهيم. L'usage de la méthode. إذن هل فعلا إيميل دوركهيم استعمل
يعني منهجيته، أو هل استعملت المنهجية من طرفه ومن طرف لدوركهيميا، يعني من طرف أتباعه. سوف نرى باختصار وبعجالة. إذن les appréciations portées sur les règles de la méthode sociologique sont divergentes. إذن فالآراء حول كتابه les règles de la méthode sociologique، قواعد المنهج السوسيولوجي، كانت مختلفة. هناك من كان يرى بأن هذا الكتاب يعني لا يوازي كتابات إيميل دوركهيم الأخرى، يعني لا يصل إلى مستواها. وهناك من كان يعتبر بأن هذا الكتاب هو طبعا كتاب مهم جدا وكتاب وازن. Une façon de prendre pied de son débat est d'une part de s'interroger sur l'usage de cette méthode chez les durkheimiens et d'autre part de savoir jusqu'à quel point Durkheim applique sa propre méthode. إذن من أجل أن نعرف أهمية هذا الكتاب les règles de la méthode sociologique سوف نرى هل فعلا استعمل يعني هذه الطريقة استعملت من طرف أتباع دوركهيم والمتأثرين به الذين يسمون بالدوركهيميا، وهل هو يعني دوركهيم طبق نفسه طريقته المنهجية. Certains préceptes de la méthode sont adoptés très largement. إذن بعض مبادئ منهج السوسيولوجي لإيميل دوركهيم طبعا اعتمدت من طرف مجموعة من الدوركهيميين، من طرف مجموعة من الذين كانوا متأثرين به، en particulier lors de l'élaboration progressive des principes de classification، خاصة عندما كانوا يحاولون أن يعدوا مبادئ التصنيف التي جاءت في أعداد مجلة الحوليات السوسيولوجية. Maintenant, par exemple, sous le terme de système religieux-économique, l'idée d'une classification raisonnée des faits sociaux permet respectivement. إذن فطبعا مثلا يعني تحت يعني كلمة أو مصطلح منظومة يعني دينية أو اقتصادية، فكرة التصنيف للظواهر الاجتماعية سمحت لكل من موس وسيميون de se dégager du dilemme nettement repéré par Durkheim entre une approche philosophique trop générale et une histoire, incapable de saisir les liens entre les objets considérés comme. De même, la méthode comparative est employée. إذن فطبعا إذن كما أشرت يعني فكرة التصنيف العقلاني للظواهر الاجتماعية سمحت، هذه الفكرة سمحت لكل من موس وسيميون بأنهم يبتعدوا عن المقاربة الفلسفية العامة وكذلك المقاربة التاريخية. إذن اعتمدوا على فكرة إيميل دوركهيم. في كذلك نفس الأمر بالنسبة للمنهجية المقارنة لا ميثود كومباراتيف، والتي كانت وسيلة هامة في أعمال كل من موس، مارسيل موس ابن أخته. مارسيل موس هو ابن أخته، ابن أخت إيميل دوركهيم، خاله. يعني أعمال مارسيل موس، البوش وسيميون. إذن مجموعة من الدوركهيميين استعملوا بعد ما جاء في تصورات إيميل دوركهيم للمنهجية السوسيولوجية أو للمنهج السوسيولوجي. parfois maniaque de la méthode، مثلا اعتمدوا أيضا ما يسمى بالمنهجية المتغيرات المقترنة، la méthode des variations concomitantes. متغيرات يعني بمعنى المتغيرات التي تتدخل في نفس يعني en parallèle بالتوازي، يعني هناك مثلا متغير والمتغير الآخر الذي يؤدي إليه وكذا. مهم هناك يعني تتدخل المتغيرات في نفس الوقت، متغير يؤدي إلى متغير ولكن تتدخل في نفس الوقت. وهذه المنهجية تسمى منهجية متغيرات يعني المقترنة أو المتصاحبة إن صح التعبير، لأنها متزامنة. ولكن طبعا هذه الأمور التي ذكرناها لا تعني أو لا تمنع من أن بعض الدوركهيميين ابتعدوا عن المنهج مستعرض في قواعد المنهج. يعني هناك بعض، خاصة الأعمال التي جاءت بعد الحرب العالمية الأولى وحتى قبل هذه الفترة،
سنأخذ أمثلة. مثلا مارسيل موس في يعني إحدى كتاباته أو اثنان من كتاباته، فهو il est clair que l'inspiration de Mauss provient directement de l'ouvrage d'Durkheim quand il s'agit de définition sociale. فطبعا مارسيل موس في هذه الكتابات تأثر بإيميل دوركهيم فيما يخص تحديد يعني الظاهرة الاجتماعية، مبدأ السببية، أهمية التصنيف إلى آخره. لكن toutefois des différences sensibles apparaissent tout aussi nettement avec par exemple le fait que موس مثلا الاختلاف مع إيميل دوركهيم أنه لم يذكر أبدا تمييز بين العادي والمرضي كما كان يفعل إيميل دوركهيم في كتابه، لأن إيميل دوركهيم ميز بين المرض العادي، الحالة العادية أو الشيء المرضي لو باثولوجيك. كما أن موس قلل من أهمية الإكراه، فكرة الإكراه. إذن هنا مثلا نرى بأن مارسيل موس أخذ بعض الأشياء عن إيميل دوركهيم من قواعد المنهج، من منهجية إيميل دوركهيم، وأشياء أخرى اختلف معه. إذن بالنسبة لإيميل دوركهيم، إيميل دوركهيم بعد سنة 1897 assouplit sa conception hiérarchisée du social même. Il ne maintient pas le tracisme dont il est victime l'histoire. فبعد سنة 1897 سوف يحاول إيميل دوركهيم أن يلين من تصوره للظاهرة الاجتماعية ولمنهج سوسيولوجي، وسوف طبعا يلين موقفه من التاريخ، لأنه كان لديه موقف صارم من التاريخ ومن الفلسفة وكذلك من العلم النفس. في كتابه قواعد المنهج كان هناك صرامة منهجية. Plus étonnant encore, dans son dernier ouvrage في كتابه الأخير، طبعا كتابه الأخير il s'emporte contre les anthropologues anglais qui procèdent à des comparaisons hâtives pour expliquer qu'il va de fait se cantonner dans l'étude d'une seule forme de société. كذلك فهو في كتابه الأخير إيميل دوركهيم انتقد الأنثروبولوجيين الإنجليز الذين كانوا يقومون بمقارنات اعتبرها متسرعة لشرح. وطبعا هو يعني إيميل دوركهيم أقر بأهمية وبإمكانية دراسة مجتمع واحد، ومن هنا فإنه تخلى لأول مرة تخلى عن منهجيته التي هي كانت المنهجية المقارنة، بمعنى أنه يعني هناك إمكانية دراسة مجتمع دون الاعتماد على المقارنة. لأن في البداية إيميل دوركهيم كان يعتبر المقارنة يعني جزء من المنهج السوسيولوجي. Il abandonne aussi ce que la position adoptée dans les règles avait trop abrupte à propos des relations. كذلك سوف يتخلى عن ذلك الجفاف تجاه علم النفس. L'idée d'une méthode durkheimienne rigide et quelque peu scientiste doit donc être abandonnée devant les évolutions que connaît cette méthode. On peut en prendre la mesure qu'en examinant la démarche suivie dans le suicide. يعني حتى في كتابه le suicide اللي هو الانتحار، فإيميل دوركهيم سوف يعني يكون لديه ليونة في عمله المنهجي بخصوص الجانب النفسي. إذن la méthode renversée dans l'étude sociologique du suicide، المنهجية المعكوسة في دراسته السوسيولوجية للانتحار. إذن l'association entre cet ouvrage، إذن الربط بين هذا الكتاب le suicide الانتحار وكتاب قواعد المنهج السوسيولوجي est très souvent faite، et Durkheim s'oriente dans ce sens lorsqu'il écrit en mai. إذن كتب إيميل دوركهيم في ماي 1896 لسيليستان بوغلي، قال له j'espère que quand il paraîtra، كان يقول إيميل دوركهيم بأنه عندما سيظهر كتاب لو سويسيد سنفهم حقيقة الظاهرة الاجتماعية. إذن هذا الكتاب لو سويسيد كان يعد بالنسبة لدوركهيم ككتاب
يعني يزكي طروحاته المنهجية في كتابه السابق قواعد المنهج. L'ouvrage a en effet un côté qui fait de lui un tour de force intellectuelle. Durkheim étudie un objet apparemment favorable à l'approche de ses adversaires qui n'entendent pas admettre que le social soit extérieur aux individus pour appliquer sa méthode. يعني الغريب في الأمر أو العجيب أو الجميل في الأمر أن إيميل دوركهيم درس الانتحار اللي هو موضوع مفضل لدى من كانوا يعتمدون على المقاربة النفسية، حول يعني الانتحار بطريقة بديعة إلى أنه طبعا يفسره بالاجتماعي بطريقة مختلفة طبعا. D'une manière générale, il est exact que le suicide est une mise en œuvre des préceptes énoncés 2 ans plus tôt. Cette constatation ne doit pas pour autant laisser échapper une modification. لكن مع ذلك رغم أن le suicide يعد تعبير مهم جدا أو تطبيق لمنهجه السوسيولوجي الذي فصله في كتابه قواعد المنهج، إلا أن هذا الأمر لا ينبغي أن يخفي يعني تعديلا قام به إيميل دوركهيم. هذا التعديل وهو إذن التعديل cette constatation ne doit pas pour autant laisser échapper une modification notable introduite dans l'ouvrage. إذن هذا التعديل وهو à la fin de son introduction في نهاية مقدمته Durkheim expose le plan suivant lequel il va présenter ses réflexions. Ce plan est fidèle au projet développé dans les règles. Mais par la suite يعني إيميل دوركهيم في مقدمته استعرض تصميم، وطبعا هذا التصميم المفروض أن يكون مخلصا لمشروعه الذي طوره في كتابه قواعد المنهج، ولكن بعد ذلك إيميل دوركهيم سوف يقوم بتعديل رئيسي جدا طبعا، وهنا سوف يعدل من منهجه qui aurait dû être suivi pour distinguer les différents types de suicide. عندما سوف يدرس مختلف أنواع الانتحار. S'agissant de la tendance au suicide propre à chaque groupe social, il écrit يقول إيميل دوركهيم comme unique ou non elle n'est observable qu'à travers les suicides individuels. وهنا إذن يقول بأن الأنواع ديال الانتحار يقول إيميل دوركهيم سواء كان يعني ذلك الانتحار فريد أو لا فلا يمكن ملاحظته إلا عبر الانتحارات الفردية. إذن هنا طبعا عندما يدرس إيميل دوركهيم الانتحارات الفردية فهنا طبعا سيعتمد على الجانب الفردي qui la manifeste. C'est de ces derniers qu'il faudrait partir. On en observerait donc le plus grand nombre possible en dehors, bien entendu, de ce qui relève de l'aliénation mentale et on les décrirait. إذن هنا سوف يركز على أمور طبعا تختلف عن منهجه السابق. إذن cette méthode renversée comporte selon Durkheim un avantage sensible. En privilégiant la connaissance des causes sur celle des caractères, elle permet une meilleure compréhension du phénomène étudié. Mais alors, puisque cette méthode renversée comporte un tel avantage, pourquoi فرغم أن إيميل دوركهيم اعتمد على هذه المنهجية المعكوسة مختلفة عن منهجه السابق لكنه لم يوصي بها. Le texte de Durkheim nous donne quelques indications sur ce point. Le renversement de la méthode comporte un énorme risque théorique en postulant la diversité des causes et donc en pouvant déboucher sur une classification purement fantaisiste. Durkheim fait une entorse à sa propre méthode dans la mesure où il n'utilise pas une méthode inductive mais une méthode basée sur des hypothèses. هنا إيميل دوركهيم سوف يقوم كما يقول الكاتب il a fait une entorse يعني سوف يخترق يعني منهجيته لأنه استعمل منهجا استقرائيا. لم يستعمل منهجا استقرائي ولكن استعمل منهجا مبنية على فرضيات مجردة والتي تحتاج إلى تأكيد. Le caractère marginal de la tentative de vérification de la classification théorique par la typologie des formes individuelles de suicide fait que l'on peut douter que cette tentative constitue un réel contrôle.
Cette entorse faite à la méthode dans le suicide ne signifie pas pour autant que cet ouvrage soit vicié à la base. إذا يقول الكاتب أنه يعني هذا الأمر الذي طبعا تجاوز فيه إيميل دوركهيم من يعني منهجيته في كتابه الانتحار لا يعني بأن هذا الكتاب يعني غير صالح أو إلى آخره. La méthode renversée employée à cette occasion met Durkheim en situation d'utiliser les données statistiques d'une manière moderne, et cela, quelles que soient les imperfections et les omissions que l'on peut repérer dans le traitement statistique des données, erreurs relevées إلى آخره. إذن هنا مسألة أخرى سوف أختم بها. La méthode à l'œuvre dans les formes مثلا في كتابه les formes élémentaires de la vie religieuse أشكال الحياة أو الأشكال الأولية للحياة الدينية. La méthode à l'œuvre dans les formes élémentaires est encore plus éloignée des énoncés méthodiques. إذن المنهجية التي اعتمدها في كتابه الأشكال الأولية للحياة الدينية هي تبتعد أكثر عن ما قرره في كتابه قواعد المنهج السوسيولوجي. La connaissance des matériaux n'est qu'un direct يعني المعطيات التي استعملها إيميل دوركهيم كانت فقط غير مباشرة، ليست المعطيات التي قام بها التي جمعها هو، وإنما كانت غير مباشرة حصل عليها من خلال بحث لسبنسر وكذلك جيلن حول القبائل الأسترالية. دوركهيم ne prend alors qu'un seul cas pour fonder، كما أنه إيميل دوركهيم لا يأخذ إلا حالة واحدة، حالة القبائل الأسترالية، لكي يؤسس لبنائه طبعا السوسيولوجي. إذن من هنا نفهم بأن إيميل دوركهيم لم يحترم ما قرره في قواعد المنهج، في كتابه قواعد المنهج، في هذا الكتاب اللي هو كتابه les formes élémentaires de la vie religieuse، يعني الأشكال الأولية للحياة الدينية. Ainsi, contrairement à ce que laissent croire certaines formulations des règles, Durkheim met en œuvre un ensemble de méthodes variées, éloignées. فإيميل دوركهيم طبعا حسب الكاتب خلاصة القول أن إيميل دوركهيم يعني لم يلتزم هو نفسه بكل ما قرره في كتابه قواعد المنهج السوسيولوجي، وحتى بعض أتباعه وأنصاره أيضا نفس الشيء لم يلتزموا بكل ما قرره في ذلك الكتاب. من هنا نفهم بأن كتاب قواعد المنهج السوسيولوجي هو كتاب مهم جدا يمكن أن نستفيد منه، لكن لا يجب أن نبقى حبيسي لهذا الكتاب، لا يجب أن نبقى يعني مرتهنين بهذا الكتاب. نفس الشيء بالنسبة لأي كتاب ولأي كتاب في المنهجية، فلا يجب أن نبقى يعني نرتهن لذلك الكتاب بشكل مطلق. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هنا أصل إلى نهاية هذا اللايف. السلام عليكم.